Bénissez le Seigneur, vous tous serviteurs du Seigneur, qui vous tenez dans la maison de Dieu, durant les heures de la nuit. Oh, bénissez le Seigneur. Bénissez le Seigneur, vous tous serviteurs du Seigneur, qui vous tenez dans la maison de Dieu, durant les heures de la nuit. Oh, levez vos mains. Bénissez votre Dieu, bénissez votre Dieu. Oh, que le Seigneur soit béni. Que le Seigneur soit béni de Sion, lui qui fait le ciel et la terre. Oh, levez vos mains. Levez vos mains vers lui. Oh, Bénissez votre Dieu. Que le Seigneur soit béni de Sion, lui qui fait le ciel et la terre. Hamd Sidi Rabbi. Hamd Sidi Rabbi. נשמע שרפה וכוחנית, נגזתה וזמרה. חמד צידי רבי, ממה יקדשני, ארץ נשמע שרפה וכוחנית, נגזתה וזמרה. אבדת ורסית וסם, חמד צידי רבי, יצובק יסמן צידי רבי, יקרב למעני ינועה. אבדת ורסית וסם, חמד צידי רבי, יצובק יסמן צידי רבי, יקרב למעני ינועה. יצובק יסמן צידי רבי, יקרב למעני ינועה. ربي لنا يلها زيم كل الوقت يلها نكون ديم ذن أين الله نتشانظر بين النيج أوك تخلقيت النيج أوك الفهمان زمرنا أتنفهم إجلانا النيجنا فاون دينير يلا يون السميس يسوع المسيح زدت السيال ذاك شير تتكنو يلي ساد يشهد السيد السياد ذاك اللي ذيك لذن فرانسيس il est au contrôle de tout. Il est souverain. Il contrôle ta vie. Il maîtrise ta situation. Il maîtrise le matchinik. Et من غيرك يميتريزي المسيح. يذكي قلا. Et ومنا ما إلا في الديضاس ديال الفغي. ما إلا في الحيض ذي قوالينس. وتمضر كالضرا وتزيضرا غار زلماض نغا في فوس لما نث الحيض ذا السواف ذي قوال نسيدي ربي نبلاشك قد ما قارض صغلف خاطر ذو وكي إذا الفغي نسيدي ربي إي ثو ذارثينك وسنكي قادان
فرغاد بواد تزورت غافوس المذ في الساس أين تواجر ذن قوال سيد ربي ذي ثفراتي عفرانين يخفوستا هكا تصدر ثم زوروث ذاك ساف يوم بقى هضران غاف سنة تنقضين ثيم زورا يوذو نشفران أو يوذو نحذران هضران ينادو أول سيد ربي أنج سي بوسيبل دو متر فوالا كيما كان نج الأمور إمزورا بوال ان المسيح انزي غير وين نكملن نبلا ما الا نبدل البنين الساس نبلا ما الا نسرس الساس نظن الساس يون سي الجيل الجيل في يسوع المسيح فلاسا نفنو هكا بيان اي تكمل هناك ذا شو ذا الساساكي رونونسمون او زوفر مورت انج الفعايل الموت المانيس الفعايل نخدم يوكني ان خلفي السلاكنا نادو سنكي قاعدان باللي السلاكي ونكيني ينكمال ذي المسيح ادي اساسا نكيني توسلكا وزرار ويقومنا ما نكينو منا اسمرنا ديك مطارق صبح كيما ما دينا غلوارا ديو امين غلوارا ديو يبوي غافو ميداك خاص دام ذنوبه اللي يلا وسيرم ذي المسيحينو يلا وسيرم ذي المسيحينو خاص ما يلا ذا مشومي اللي ما يلاك شيني كارانا ذا مشومي ثليل فاك دنيا الخبارنا الخير تشيني كميني غساكيا ربي اكي بدل ربي اكي يبدل اتوغالظ العظيماس التاويل نشهد بينك خدم ذي قمذانكم مره امين انك لا انك وقداش بولوس انك ذيين يسفقين ضربين العظيمه ينس يوذ يبغانا ذوالين كشي ذا مشومي ثليل فاك دينا يحوجك المسيح أوني لن دمشوم ذاكي قرانا يحوجك المسيح ولكن المسيح هكي ترانسفورما كيف الدل ولكن أكير ذوين يصفان ذوين زديكن ولكن وذي كيتشافين ذي ثوم الشمث مازمرا ذي لا ميشونستي وإذا كي ديوالين ذي تجهونا وإذا كي ديوالين السنك تجهلظ أم كي تغلظ أدزلن بلا شك ما ماشي ذنو ثنين ذويها أدزلن كينين ذا شو نسر نفد لكينك ضاسن تحكو ضغف تقال سيدي ربي هنا تجي مثلا طريق ماشي ذا اول طريقات بالشرع كان نك دي فوا ماشي دي فوا دينا بلي ماشي ذا اول نكتب ديالني مثلا ما ولين ايام كي خيف دل المسيح كي دينا وما كم كنا لا ومش نغال وكي اذا لساس نبشر الخبار الخير دونك كان وخار ان غار طرف الفعايل اما جالسنا تشيون دي مغلق مثلا الهانت نغذيري ثنت ما انكسو كاين الا وكان نسبد الايمان نغلس لكن غافين يخدم المسيح غافو ميداك الحاجه السناث يتفرق يدون ابري لو رونونسمون زوفر مورت لا فوا اون ديو الايمان ذي سيدي ربي نما زمرم أتاسي سورة دنو غالا رشو ولكن الإيمان أن ربي ذيك النغي الله الإيمان دونك في السرا دا كان الحين ذوك السلمذ بضان دغار تنقيط نظن السكين فاتي تفرقا يذون لا دوكترين دي باتيم السلمذ غفين يانان ماشي يون وغضاس لا معنى او بلوريال سلمجموع إغضاسن ماشي وغضاسي قلان لما انا غضاسن ثو نارق انت كي كازيك درمت كان ما فكان نروح درجه بدرجه لا دوكترين دي باتيم ذا اول نهار به دينان يانا يلان تصدرين مازمر غادينيا فيه نزمر نسرس اسلم ذكيه لا دوكترين دي باتيم بصفه مجموع او بلوريال هكا ماشي يون نوغضاس ماشي يون وغضاس إجلال دونك نروح تقول نسيدي ربي انا نعلم بلي لان ثلاثه الصنفات نوغضاس ثلاثه الصناف نوغضاس سين ضرو يون ضرو ديوتيكلت ماذ سين زمرنا تزرون ما زمر غادينيا زمرنا ذنرنين لا لن يا بعد الضر حكا تنقيت وكنيو ونتصارق هكا الحاجه ثنقيت مزوروث أغضاس de Guaman. Le premier point, c'est le baptême d'eau. ذا شو غير أغضاس de Guaman. ندريتي دو سانيكي قاعدان إلا كنزار باللي جوسكا أنا كد أزدا وضايلها كومام أغضاس de Guaman ذي شهادة أي شهاد يوم ذان ير
ير وثمة تيسمثين زداث الأرواح ندير زمان طلام زداث ما منو مغلال سيدي ربي ذميس يسوع المسيح يدم القرار ورقازا كي نغثمتو ذاكي وكني أتفكتو ذرتيس المسيح وسياغار زداث أذي يدر المسيح ماشي أي مثلا ذوكي الشهادة سيتان تيمون اون ديسيزيون ديال القرار ذاين ادن ولي ادروحكم اداد فلاش وكني ما الا وان دان نسخاص اسلمذ بثمثن ديجيك باتيزين او ذا باتيزين فاتي اللي كان هذه اليوم مزمرات دينا ثاكيش جوست اون انتروداكسيون اي بور دوتر ان رابيل فدينيا الإنجليز باللي أغضاسا كي ذكومان ذين يلان مزمرات دينو ذوك مزروي انتلسا évoque au lieu qu'avoir hakin mais va on dire déjà زيت متين في يهودي dans la tradition juive il a كان علم باللي فوق ما يلاغدي وصيغ المسيح غفض سكي قومان ذين خدمن وذين dans le bon sens les judas et les juifs هكا ذين خدمن ومث خدمن اتوليم dans l'histoire اتوليم باللي الشرابوين يقفلن الشرابوين يجن أربيثن الكذب يوكني غادي يافذ أربين تيدت أربيث نواث إسرائيل وين كيس خدمن ما يمن أثي داوين أبي أم بعد تصغضصن ذقوامان دونك ماشي ذي الحاجة يدينون فان كان المسيح يبوثيد ما يلا في زمراون ديال ذي ثمتين أكا ذي ثمتين تلسا يلا ذا غني ذي لا تراديسيون ذي متين الوذين ما إلا يون ذي له ذا قديم أذي يمن أذي يختار جيوفا أذي يختار إلون وذي إسرائيل ضربينس وذي وفق وذي قفل وكن يغذي الحون على حساب الشريعة ذي الوصاية الأنبياء ذي له ذا قديم نزرب اللي نكوني بار اكزومبل ذي لافريك دي نور ذي فريق ذاكي وقفا فوق في المدياس المسيح لان كان لان داكي دي جودايزون لان وذ يمنن c'est le judaïsme. Garasson Thagillet Kahina, elle est d'après l'histoire une judaïsante. L'un qui racarnek tout d'être, mais qui racarnek c'est une judaïsme, peu importe. Un tchéchi, un kéram, les traditions, un tchéchi intéressant khadmithent. Pourquoi? Parce que nous connaissons l'enouid c'est le jdoudna et goumenen سواء ديقار وهو نسيد ربي ذي الشارعة وكذ الوصايات الأنبياء سقيم إن تواليهم زعما شفام ذم ذي كان كيون بيذ زقراكين زيك شفيغ مايلين أنزلو أسفل النير أد شفيغ داد الدم ستين تعليق كينا في منار تبورث زعما اسكو يتسراني ذا من بي تعليقنا كينا كرا ينهن السياسي اسكو تخدم اسكو ويثي خدم داكي ديجا بون سا راسيو راكا زيك نخدم جوست كان يوكنا دينو مكتب اللي سانسي ذا شو دي بغينا نشتكي باش كان وندينا لا نويذ يمنا ومن بعد سقيم نكون يا الساكين خدميت افازيك وقف المال انا من المسيح امر رزقنا المية ذي المسيح اذا سفل كاين كمال يقبل سيدي ربي سقمينو من المسيح ولا سفل لك فوالا بو امبور مي فكان دينا ذي متيت لا ايوا كانت السرسا اين كارا انسان اد نسمكتين الساكين بلي اوذين خدمت البراتيكي لو باتيم ما اللي يونو إلى راسن سنة مكن ما لا يباتيزي غادي يعدي ذكوما أنا مكن هذ يمث أكيد نقار هذ يمث إلى دثني نزيك هذ يمث يا ربي نكتافي ذني يا ربي نيك سويسي تمن زيك وديكر هذ يمن سجيوفانا سيلو سيدي ربي يدرن ربي الوثي إسرائيل أبي أنوالين ذي هذا جديد إلا وغضاس يتسمن أغضاس نيحيا le baptême de Jean. أتصي ثم تارقنت. فاون ديني غاغضاس أن يحيى يلاد فوقف للمسيح يلاد ذاهجين ذا نادن ولون بعد يلاد ذاهجين يونك نراديسن بعدينس أنولين يحيى غطاس يتوصين يسوال غار سوفا يناس سوفا تبدلتك اللي غاندياس أديسوين رئيس كمالا الواحد سيدي ربي مي يلا وكي يلا وغضا كين يحيى انولي قوان سيدي ربي ولا غورس باللي سكرا بوي لان كرا ومنن لان اشتكت في ذلك قديش الرسول اخفو 19 لان كرا ومنن المسيح تواغض اغضاس يوحنا لما نابولوس
يا وذاس نغضاس يغضسيسن سيس من يسوع المسيح حد ولا ارشغل كي الولي كان باللي يحيى غطاس تراس تقسينو ايواشو فيون دينير باللي يحيى غطاس يغضس ارجازن تلاوين يدي قصدن اذو غالن غير الشريعه ذو الوصايات من الانبياء يحيى غطاس يصلح وغضاس ينس فوق في المدياس المسيح اش كان مسفهم وفي غرز كتبوزي من لا كيسيون كي وذا ولا كون يسلم ذنها فغضاس فهون دينا غضاس يحيى يلد ذي الوقت ان الشريعه او ذي الوصايات ذي الشريعه ان الشريعه الموسى ويذ ايدي قصدنا ذي بدل انتكلي اماكن سيت اون روكونفيرسيون اماكن تاوذين اراوذن اذمثن غاف شخصيا نسن ذو تفغان افغن يسيدي ربي ذو فاس افسن الشريعه ندمن اثني سادين يحيى غطاس ذقمان يوكن اذاوذن اذي ذيرن على حساب من الشريعه لما نكوني ذي المسيح ما يلان تواغضاس يوكن سي الشريعه نغسي الدين النظن نغسي تذرث النظن ان مثل مراكي وكن نكشم ذي تذرث من الرحمه ذي يسوع المسيح لا غراس نون بلو لا لوا ماشي الشريعه لما انا لا نيا كيما كي وقذني تواغضسن سوغضاسن يوحنا تساولن ديو كذا وذناغضاس يوكن يسمو فافا ذو ممي الروح القدس هذا مثلني الامورني يوكن ذي ذيرن افريد ايدين جرى المسيح الجديد سلموتيس حقوينس ذي ذيرن ذي توذرت لهنا سني بلو بار لا لوا مي بار لا غراس ماشي الشريعه لا مانا سلا هنايا ايفيدامون تبروفيتي غير ديال هنايا كي وكن هاد الفسخه نغدا فسا اين صغو اين سي واشو يغدي وصا المسيح نغول سيدي ربي بلا شك خطي اش كان مسفهم اكارثوره المخالفه غير وغضاس يوحنا وكذ وغضاس للمسيح سكر بويدي توغضسن ذي الوقتني سوغضاس يوحنا اداند ارك سوغضاس ادو على عرس باشك يسوع المسيح ظلوسايا غادي جا المسيح دانا نولي ذي متى 28 19 روحث غال الجناس اوكو مره اسلم ذتن انتغض صمسي اسمو فافا ذو مميث ذا الروح القدس ارنوس حفظ ثسن سلم الثسن يوكني اذ حرزن ينذ فالنا الحساب باين يتوا جر ذن ذوين كوركن دوصا نكيني اثان اقلي ذون الما تجار يلس الما تجار دونيث ظلوسايا دي جا يسوع المسيح يوكن سكرابوين يومنا يس يقبليت السيدي زمسلكيس اكيد ني غادي يدم القرار يوكني غادي يفل ذا غوامان نكوني اكيد يقاروا ووال سيدي ربي ذي بطرس يخفى ثفره تمز وروث يخفوا 21 ذا القرار اران دم القرار سي اون ديسيزيون اون لونغاجمون دو بون كونسيونس ذا القرار يدمغ كيني قفل اي لكني يسليغ يجانا الخبرنا الخير يوجد يوكني اذمثا في يماني وداوذ ثلاث اذي دير على حساب بوال نسيدي ربي سي ان انغاجمون دو بون كونسيونس وين نسارا وين فايذك وين مثقى ذرنياس اجما وين يباتيزي نثقى ذرنياك فاك ديني اذي لي ربي مازمر غادين سي بور سا نكون سي مسيحيين ماشي ذوي يديرني مذانن ماشي ذوي سنيكات نتيفن دايرث يوكني غاد باتيزينا خاطري شحال تيكال نقرصن باتيزي تغص كان ذكمان ضغا تتوسرحم ضغا غتحلوم ضغا غتتهنيم ضغا تغالم ذي ماركانتيين ضغا تفاداو شافيرين والانشتكي اوريلارا ذا سلمذ يبدن غافلساس بوال سيدي ربي بلا شك شكرابوين يوم ننسى يسوع المسيح ربي يتفدي الامور ربي يخدم المعجزات لما ننكيني غسا تغضى صغار ذكوامان يوكلني ذاك الشماضي البركات لما نغض صغار ذكوامان خاطر تحقق باللي سيمانيو وزمير غير تواسلكا قبل يسوع المسيح ذا السفل يقوم كانينو يفكات سيدي ربي وكن كيني ما يغلد المسيح تواسلكا نمسفهم نورمالمون إنا كون سيدي ربي مرقس 16 سكرا بوينا يمن هذه تواغضس هذه تواسل لك ما إلا ذو نمين أنا
أدغلي العقاب فلاس سكرابوين يمنن مازال غادي غاغضاس دو كوامان سيت اون كونسيكونس غاغضاس دو كوامان يتفاد الإيمان ما إلا غرومين غرا وزمير غرا تواغضسا نورمالمون غروات أويدي فورسين دريانسن غروات أويدي تفورسين زواجنسن غروام تثيستمثين غروا ثيثمثن ونسار الحق يوكن يغن ذكر رقاز نغثام طوث هذه الدم القرار يوكن يغن ذي باتيزي ميلا نتا ويومين راه ونتا من راه بور فار بليزير ونتا من غير كاين يوكن هذا الصفرحه فلان تكا ومنا خاطر تحقق باللي نكذب ذنوب لي ولاش توفغا سيلي حالينو ولاش السلاك فران المسيح ما يلص وصلنا دار ذاكي في بوراني كنوان فتحن تيد اللي تدف ليه بوراني كنوان ما إلا مازالوا توصل غير كمل غاد نذير لما انا الا قد حبسه الا قد شغل الكره جاذي نير ويذي يبغاني ذي النار وغضاس اسلني باسطه اوين يلان داكي اك تفورسين سول كوراج ذرقاس صمتو ذليض انا صار جاو ذاكي قضيه شخصيه ذنك راي ديسيدين نمسفهم ياك الوراديو كيما كاين تمودو اسلمذ كيما كاين الصغار نتعطيل تنقول كاين نتعطيل كل 5 6 وقور نخدم ميس نزرا ذا شنو نخدم نزرا واش نخدم شي وكن انفك الوقت يمثلا هذه سنن ذا شو اذ السلاك ذي يسوع المسيح نيض في الليله وغدا ساكي ديمتي يبويثيد ننوالث ذي الله ذا قديم سفوس يوحنا يلا دي توصيه غورس يسوع المسيح هذينا نولي ذينات ولي مذغني كارزات ذي القديش الرسول ذي القديش الرسول جوست دد ما كان اين كاين اون بروميير نروح راكت 19 ادو على راكت 19 دون ان اوت كونتكست مي كومام يلها يوكنا ذي لي تفوث اي ويذ تيذ هذي كي سو بوز دي كيستيون امك اسكو اول نربي اسم خلف اسكو اول ربي اسم خلف غير وغضاس يوحنا او كذ وغضاس المسيح القديش الرسول 19 تصدر تم زواروث إنك ما كان أبولوس يلان ذي كورنت بولوس بيق الحان ذكران انتغمار لازي يبضد غار ثمذيت أفاز يملال ذكران نين المذن دي ديسيبل يناسن ما يلان يتشونف كمالة تفمد الروح القدوس ما كان يثمنم جاوف ناس ناس نكون يون زرارة ميم با ونسلارة ميم با غاف ثماذ من الروح القدوس فغيناس اشون الصنف بغضاس يتواغضسم اشون الصنف ضغانا ناس ضغضاس عند يوحنا ضغا بولوس تخير في تصدر تسرفان يناس ضغا بولوس يناس يوحنا يغضص غضاس نتوفا يقاري وكدوذا ذيامن وين كنا رادياسن بعد إنسنتا المانس يسوع المسيح سيمس لينكي سوف شراكسني في الشهر يغضسيثن سيسم يسوع المسيح أد دماغ جوست كان سيغارسنا التشيوين أطاس مش أطاس روزمون سمحتي لان كرا أشقارن باللي ليغليز السلماذ عينون في الدراغة فوال نسيد ربي خاطر الصغضاس مثلا الصلفاض أتغضس يسمو فافات ذو مميث ذو الروح القدوس أوركو ذي القديش الرسول أتعدي ذاكينا يقارد يغضس يسم يسوع المسيح أما كان نكوني نسفسخ ذي غديني غير الإنجليز باش نمسفهام أنولين ذي الأناجيل ذرفان الأناجيل قلان حاشان ذي الإنجيل المتى إكسفد المسيح يتصدي الناد روحت أتغضصم سكربو ذا يمنن سيسمو فافاث ذو مميث ذا الروح القدس الشهادة قلان ذي الشهادة ذي الإنجيل المتى ميلان النان دين المذن وتسغز في نارا أوال غاف أمك أرايلين وين يفغان أذي ولين أمك يغضصن إن المذني مزورة لا دوزيام جينيراسيون يروح كان كذي الانترنت أمي جوجل هذا مقل كان لا ديداشي هذي ولين باللي سي زمان قديم سي الجران سجن المذن بطروس بولوس ذي يوحنا ليغليز مزورة هنا ديثفان صغضاس
وإذا يمن نسي سمو فافاث ذو مميث ذا الروح القدس والزمير غير كيني غاد السخاغ أين دينا المسيح ذي الإنجيل غافي اسم باين دنا الرسول إلا كان نفهم ذا شو ذا المقصود نسن ما دينين سيسم ما دينين سيسم المعناس أين أك وغوري وصا المسيح لنا السكس أغضاصا كي سيسمو فافاث ذو مميث ذا الروح القدس شغل ما إلا كيني تحكم فلاك تمورت لا ريبوبليك الجيريان تو كوندان يا نذي ولكن اسم لا ريبوبليك اسم لا ريبوبليك ما فات اسم لا ريبوبليك ني يلا ذي القوانين اكاد اسمه يلا ذي القوانين لا ذي الامور ذواقذني اكي سرحن ان ذواقذني اكي يعقبن مي ذي السن ووالن كان زعما الا الانجليز فهمي داكا ذاك كان ما دين السيس من يسوع المسيح المناس سلوصا يعني دي جان يسوع المسيح تفوث يلا كي وندني ذكوا دانا كدنيا كطما ذي سيدي ربي وكنا نروح القدس ونفكي القناعه اني كنشتكي فغير كنا وسام زور الزمر ما صدلم لا دي داشيتا فهم باللي نكون اونفي غارا هو سيدي ربي لا معنى نتعميد لا معنى نتباتيزي لا معنى نتفل اركاز نتلاوين سيسمو فافا ذو مميث الروح القدس وكنا دنينيا نكون من صلاة أحد الأب والابن والروح القدس إله واحد لا شريك له الدنيا الكل آمين نيغوان شتاكو صار شاد الدنيا نظن مي دونك كنت تقول ذرا وذي دينا نسيس من يسوع المسيح بيان سور سيس من يسوع المسيح باسكو يسوع المسيح ينادي الانجيل متى مثلو هيم من هو الانجيل بوركوا فايدك سيدي ربي يامذ يوكن اذا ما تاهدينين نزران يومك توجرد الانجيل كي يتوجرد يويذ يلان ذو ذاين يويذ يتراجون لو مسيح يراسينس ذويذ كي سون امبرينيي دو لا لوا ذويذ يسنن لا لوا الشريعه الموسى وين دنا الانبياء يركزد يوكني انواني باللي اين دينا انت يوفق الشريعه سيدي ربي اسوان شتاكي كيما كنكون يس ليغليز انت نغطس سيسمو فافا ذو مميث روح القدس ايوا كنو نصح صلاه غير كاز نتلاوين ايوا كنا سنين ربنا غنكونين ثالوث ذو ثليث ذا فافا ذا مميث روح القدس ذا ربي يون ما الا مازالوا من ضران الظال ما الا يعجبك المسيح نكون غيرك يعجب كان المسيح لما انا غتسمن المسيح ذوين دي قارن خاطر انت سيمانيس الا ضربين يقاردن كيني ضربين ومن ما إلا غارقنتاك ورتشاقوا ذرا كما ورتشاقوا ذرا وتما أخاطر الروح القدس ذن تري نور الفهمينك إوا كنا تقفل ضربية كي سوا شنو من نكونيا تشاقوا ذرا يا با دونت مي كمل نذي يا ربي أيديفك لا قنيها كيما كان نكوني نغضص سيسمو فافاث ذو ميث ذو روح القدس ذاك دي ناس نينا بولوس ضا ياوذسن اغضاص نكوني غسا نكوني غسا نخدم اي نغور دي وصان سيدنا نغضص سيسمو فافاث ذو ميث ذو روح القدس يرنا ذو القرار راه يدم وركاز نثمتوث ماشي ذو القرار نا اتصي شي قارن ماذا وذا الباتام وحواج دارا ما الا باتيزي يظن سيسمو فافاث ذو ميث ذو روح القدس حواج دارا أتعوض نكوني نقارد صوف حاشا ما إلا ذيك تنقوق الإيماني دينا زمرضة تقصر زمرضة تهضر افيك ان دي ريسبونسابل ان دي زونسيان يزمرك ياوي لا ديسكسيون اي بي ما يبود الحال لا نوذ ياوذن مي سي دي كا بارتيكولي لا نوذ ياوذن ما ولا شغل باسكو اي مشي كيني يباتيزين ويفقر ما زمر غاديني اول سيدي ربي الا مي با توس نمسفهم تفهم الانجليزنا خاطي فوالا بيان فوالا دونك الوكيل اذا غضص ذكومان حاجه مزوروث الحاجاس غضصن لي باتيم او بلوريال le baptême d'eau, il a un deuxième qui vient, il a aussi Aghdas ذي روح القدس أغضاس شغل الزيت مدي تصبح ذاك أغضاس الحملة ما إلى الإنجليز هذا الروح القدس هاليلويا
حملا ملا دار الإنجليز روح القدس أمين ما إلا لا ذاك استزمرت نروح القدس يا ثمثنا ثمثين تيما ضربين ضربين ستيماذين الكمالين السكا ولاش ذا شو غاس نقص إذ كيما كان كوني نحواج منو من يسوع المسيح بلا شك نسى روح القدس خاطر ينادوا ولا نسي ربي فكانت تفكر انه مارك يلا الفرق جر الروح القدس ذكين او كذو غضاص من الروح القدس اكو نتفاهمها يقال ولا نسي ربي ولاش ونا يمنن يسوع المسيح ولاش ونا دي شاهدن بلي يسوع المسيح السيد يانا ذا مسلك بلا الروح القدس سيرا بوينا دي قارين سدنوفاتيس كيكونك سكربوينا يستعرفن سدنوفاتيس سكربوينا يسوثرن يسوع ذي لي مسلكيس سيديس أسن إمارن ذين الروح النربي يكشم سوليس أواكين ومازال وتوان صغران الروح القدس فغاك دينير سي با تروتار فغيغا دينير سي با تروتار ما يحسون باللي تواصل الكذب خاطر الروح نربيين يلا ذيك يلا ذيم خاص ما يلا وتهدر دراس تثلين ديال الروح خاص ما يلو ثايش داران افل ذي الروح القدس لو باتيم دو سانت اسبري فغي غاك دينيا فغي غام دينيا باللي تواصل الكذب تمسفهم بيان ما ربينا ذا رحماس ميلو نغذي لنا سوري فغانا نقيم كان ذكوذ من السلاك ني وكنا نقيم ذي السلاك انقيم ذي السلاك ابي اثنار جو لما نا يفغا وكنا كن من لا انت وغضص الروح القدس دا شو ذا المانس وغضص الروح القدس ذا الروح القدس رادي صبن سزمرتين سي وكنا كي يشار هذه يشار وليك سوا شو لا قليك سوا شو تفكينك سوا شو استزمرت انتو غالين سيجار الميتين استزمرتين استزمرت النربي وكن يكشيني أتيشن استزمرت سيدي ربي إيوا تيزميرض الوصيات أور كي دي توصي ومغلال سيدي ربي تليض زيك هكا مي ربي يبغى كيبدل وريفارا تيلي كان ذوين يتوسل كن لما ذوين يفعلن ذي السلاك يسوع المسيح أخاطر تواصل الروح القدوس ذي السنين ذي القرون الإنجليز يروحاس السر لما انا نحمد سيدي ربي غير ثقاران دونيثا ولكن خاص ما إلا غمذان يغلظ خاص ما إلا غمذان روح نتاس كرا الامور فيون دينيا ليستوار فيون دينيا غمزروي ربي يهلم ذاكس يناك غايق قسانين قرا هاد السرساغ زمرتينو اقلاض قسانين قرا كيما كي خاص ربي يامذ لجليز وثومينارا نغتشو ثرا غارطار في الروح القدس لما نكن كدي بضلوان زالو كي شي دي خملا كازقلي نوف لون زارنو كي دينا انا كي محملا كثاكي يظلي وقيل يظلي يخمك كاسي سيدي ربي اوب سي المومون ذاوانتورا اي لا فيزيون دو سانت اسبري هذا ديال روح القدس هذا وذني مثلنا فلان ديال روح القدس هذا وذني مثلنا ضغرن غف روح القدس هذا وذني مثلنا فهمن وذي السنن المقصود الوغضاص ديال روح القدس اخاطرين ذو سانين كورا الانجليزه ثلاثه شيء وسانين كورا كيما كا قوان سيدي ربي نيك وسانين كورا ربي غادي يسر روحيس سيوث انت زمرت تزقراكين تعداكين نيك بايني درن لان ان المثل مزوره كيما كان كونين سلاجليز داكين يلاق انفاذ يلاق نكونين انزال يلاق نكونين نرجو تزمرت سيدي ربي يلهات نرجو هكاكن من لا سي بيان مي هو يفان يا اليوم دقنا هذه يرجو تزمرت الروح القدس اسينا سيدي ربي فغي غيتفلض نيود لو باتيم دو سانت اسبري بور يوكن نكيني اي فقس سيدي ربي نستزمرتينس از خدمه على الفعيل وجميع غارات خدمه اسمكن اللي وحدي ذوكين اذا المقصود ان سيدي ربي الى قرا نكوني غنفغ سي الوصيات يرنا يناك يسوع المسيح فكان ذرح الروين دينا اول سيدي ربي ذي يوحنا اخفى مزورو تصدر 32 ضربه 30 جون 1 32 34 يوحنا يفكد شهادة ياكي ينك ولا الروح يصب تسجني أم تثبيرت يرس في اللاس واكون يتسقسي اسكو المسيح إلا ذيكس الروح القدس فوقفل ما درس تثبيرتني في اللاس
أدنو على عرس هيك بيان سور شوف قاكن بيان سور ما يفيدك بيسك بيان سور ما يفيدك عربية ماذي يوكن أدرس ومن بلي الشهادة إن كوني يوكن نس مخلف هيك أبز دينو يوكن نس مخلف أبز دينو يوكن نس مخلف غير الإيمان إن ما نمنس المسيحيين لا روح القدس وكذ ما لاخي في قس سيدي ربي وكنا نخدم الفايل فهاد السقسي على ليغليز صحيت بور اكومبلير اون ميسيون ربي انو قمنا بلي تشوسا ولد يوكنا دي قدش فاك ديني سكرا بوين دي تشوسا ولن سيدي ربي في قسيت سدهانا بيان سور ماشي دهانان فلان تكا لا ما دهانان سيدي ربي يوسن كمال الشغل وريك دي ساول سيدي ربي نبلاش قسانا كدي دونا دنوغال غاف الصناف الشغل نروح القدوس ولا قران كي نصنفض ولا قراك من تصنفض الدنيا باللي غير مايلا مايلا كيني فغاسيا روح القدس تخدم فلان تكا ورتزمير دارات تخمضام كماك وزمير دارات تخمضام وتمام خاطر ربينك يسان اون ميسيون une mission impossible pour toi, mais tu vas l'accomplir. Mais une mission إكشيني كان وحدك. لما الناس ما يلوش تخدم دارك شيني، ما يلوش تخدم دارك مني. Alors tu aurais raté. أتراتي ضاينو غوري تشوصولض. يا ربي غوري فغاران وكنني اللي كان دويدي توصل كن. لما أنا نفقست زمرت نروح القدس ونروح ذي مشجان. أسنا غي شجان سيدي ربي. وتصرات جواران كني. وتصرا جواران كاين غاش قاربي غار الصحراء غير المدينة أوروبا صحراء الدنيا اي بوركوا با ما يزمر حال ربي دهني كي وراويك شتيني كان وحدك تا ميسيون يفكسيك ربي شوك سمطوثيك غاف درياك خاطري يسال المقصود السيدي ربي يدرياك يسان المقصود ما يحوجك وكن يخدش وكن يخم tu vas accomplir la mission ما يلاث الليض على حساب بوال سيدي ربي ما يلاث الحيض قفريديس وتخميم دارو تسنادي داران غتجي لي ضام فلان تكا ما يلاث السليض سيدي ربي تفكسس زمرتينس تروحض ربي ادي فاليسك ولاش الامور مزيان نزدا سيدي ربي ولاش الامور مقران فاكو نسقسات يا اسكو ربي اسم خلف غير الامور مشتاحك الامور مقران ذا ربي اكن انا زرام قشوك اسم خلف سيدي ربي ذي ثاغثين بوال ذي ثمكذيث si tu es fidèle alors tu seras honoré ماشي لا كونتيتي دي زوفر ماشي غير نكمل باسكو تزمرتي سي اون ميكانيك تو دوفياندرا اون ماشين اونتر لي مان دو سينور هاتشغل تا ماشي تقري فاس سيدي ربي دارو تخدم ظلوش ليش سقام مي بيور اش كاين كيخدم لك اسكو الا دي فوا تخدم الحوايج سقام يهود كيخدم لك هكا فيدامون كفريدي صلح كفريدي لهنا انا خدم ديجا كرا الامور سني زميراره ابي ناس شحال تيكال يهودني كي هو مي بيان سور بيان سور ماشي ذكرش مي تختين بوال يستاذ سيدي ربي غوال يتاكا كثر زمرت الروح القدس هو كانت سنكمال الامور كيسوها من وراك شتيني نكيتو هما ما تولي ليغليس ني تصوصل موت كانت ولا غير يوحنا وتسوغنا يون 32 34 الشهاده غادي يسر سيناك ليك يحيى هناك وثلي غوث غرا ادير ضرب في المسيح انك اللي غوث غرا لا ما ناوي انك ندي شكان فهاد سقسي على ليغليس ان ودي شكان يوحنا ان ودي شكان يوحنا فور ان ودي شكان يوحنا ضربي إنا شونا كي نديش قالوا كنا ضغصغ سوامان وين ينايد لما نصر ربي ينايد وين كن فاقات وليض باسكو يحني حواج ذي ولي وذي عقل وديار شهاده إنا شونا كن فاقات وليض الروح القدس يرسدم ثفير فلاس ذوينا أري غضصن صروح القدس فهاد سقسي على الإنجليز أنواع يغضصن الروح القدس السا أنواع يغضصن الروح القدس ذي المسيح ماشي ذوايض نكوني جوست نتاغوان سورسو يفسننا لما ناوي نكنا كيغضصن السيد ربي استيماديس
Yeshua le-Messie. C'est celui-là, c'est celui qui baptise du Saint-Esprit. السان ما إلا تواضصن روح القدس ماشي ذيك ما كي كيغضصن ماشي ذو تمام ماشي ذا ثماتنيك ماشي ذا الإنجليز لا معنى يسوع المسيح في ذاك كيغضص مي سي با نامبورت كي كيغضصن انو شغل ما كيسر سوال فاض الكراد تفكر جوست يقول في ما إلا جوست الكابيتان إن كيسرسن الكراد نو ما إلا ستان جينيرال كنال ما فادي نيغ نيغ الجنرال نيغ البريزيدون لا ريبوبليك يسوع المسيح اي كيغضصن روح القدس أخطر يبغاك أخطر يبغى وكي تزمرت النين سواسي كيغضص أتخدم الأمور تلي تزيك وتزمير دارا أتنتخدم يانا البلايص وتنتخدم دارا يتكمل هو نسيد ربي يقرد شافي ولا الريغد فكيغد شهادة ياكي بلي ذميس ونربي أي قلا هاليلويا ذميس ونربي أي قلا أضربي استماذين سيقلا يسوع المسيح كما كان كوني نومن أيث مثلا نومن أثيس تماثين ماشي تسيبه فيه لا ما ذوال نسيد ربي تزمرت من روح القدس يا أخي كان تحقيق باللي ذو فريد نصح أين الله يعني حاشا فريدة كيك تاوي نسيقني ويدي يختار الحاجة نظن ذبرنا قرنسن السا ما تسليض الخبر الخير السا ما إلا تشك ضباك دينيا يون كان ذي ثمتي يون كان دوك مزرو يدي نان يدي قارنا رسا ذنكي ذا فريد تسيدت تسودرت وين يسان تسودرت يون وياضوك على حساب بومكات الحوض مي يون كان يكزمرنا كياسيوري لو سالو أغضاس ديال الروح القدس أكيد يوكن أخي الشقا بو امبورت ثانية إجمع حكيك دنيا سخامي سيتو ما غسوال يوم غلال سيدي ربي بشر الخبر الخير سندني ظن آمين هاليلويا أنولي داينتينا يوحنا إناد يوحنا دوينا أريغ صن روح القدس نمسفهام باللي ذا المسيح يقغضصن روح القدس المسيح يحوج على انترميديار المسيح يحوج على ركاز نخطمطوث ادياسن كارا كيدس سي ان اونور ديال المزيه ويحوج على السادات الاوليه يروح دار غورك ديريكت هو كاين تيلي داك الشيء السادات هو كاين تيلي الاوليه يسوع المسيح امين اخر في لون الاوليات ما فاك ديني الروح القدس يتفجي جنات نور نصنورنا المسيح تقول لك جامي هذه يخسين جامي تخسين جامي شتيني ذا فكان ام قران ذا فكان نروح القدس لما نستهزا يرى اطاس يصوروا وهذا تغيلين ذين تكمل تهلارزه ذوم ذيم كذي ناد يحيى طاس يا جناد هنايا بيان ولي ديال قديشنا الرسول ديال قديشنا الرسول اللي خفا مزور تصدر في الثمانية يسوع المسيح إناس إن المدنيس لما أنا إناس نكونوي أدسرس أدرس الزمرث الروح القدس يسمى سيت الزمرث كي إناس فوروسو فري اون بويسونس أوند تشونفك ويا ذي لا ماك دينير ناك دينير يغدم دينير المسيح إناك vous recevrez de ma part. أون دفكا ذاك دينار ربي يفاك ديفكي انك ديفكي بلا شحال. Reçois أطف et nous devons recevoir par la foi دفكان أين غادي تشنفكن. Vous recevrez le Saint-Esprit. روح القدس أدي روحا في اللون أدي يسن في اللون survenant sur vous. ذغا أتيليم ذي كانينو ذي يروشليم ذي يهودا ذي ثوذرين ساماري تقرنيين ندونيت. نولي يسوع المسيح يناد ابي يسوع المسيح سيد السيادة اللي ذن يفعل ذي الروح القدس على حساب انت في الشيران دنا الانبياء مزورا يضرد ونشتكي ذي القديش الرسل يخف ويسين تصدر في صارفا انك هو سيد ربي دغان تشورن اوكس الروح القدس اي الفيرتوس رومبلي دو سانت اسبري اكت 2 4 دغا مو قلت كان انك دغا شورن ذا الروح القدس شورن ذا الروح القدس ايه لان كرا سو كون ابل لا ميثود اندكتيف
أمشي نزمر أن المذ أن السينا والله ربين بلا ما نسنتا فرانيث بلا ما نسنتا غرقيت بلا ما نسنتو ثلاثين نظام واتمنى هذا السيد ربك إن ما لا غاتشنغر لا ميثود نانك ذي لي مو كونيكتيف كاين ذي لي ذيك مسلاينا كاين كيف يثن مكل ثلاث وزمير غير الديني باغ اكزومبل الباتيزمو ولكن ذا دوشي ولكن داخل بومان ماليش هناك وين سيدي ربي تشورن الروح القدس ذغا اشو خدمن ذغا تمسلاين السثلايين ذي الروح غليغ ذغا جرحا فايدكي جرحا باسكو غليغ فايدكي درس السثلايين دي روح اخاطر تواغض صا دونك مالو تواغض صغار وهدر غير السثلايين ديال الروح لكن مايلا ومغلي غير نورمالمون جرح غير فهذا ركز سي اون كونسيكونس فادينير ذي الفاكيه فادينير ذا ينادي فان اغضاص ديال الروح القدس ثمسلاي إدي فكان سيدي ربي إن كونين سي مسيحيين أن سو تزمرت إيواكني أن مسلاي ثلاثين ذي الروح نبلا شك أمسلاي ذي الروح القدس نقص ثلاثين ونشوفها مرة نبلا شك مثلا ماشي ذا بروش ودن الحرار ذاكي وكان دن فكين باللي كيني اللي أكثر نون نقصا أكثر نون الروح القدس ودتسغران وكان زخان كاين ثلاثين ذي الروح ودن تسران الإجليز وتظل راس روح القدس وكانت سفاني مانيس باللي سيف لزاكليز نظن ما تظل الإجليز ستلان ديال الروح أخاطر ذي الوصية نسيد ربي وكنا نسجهد الإيمان أن أكن من لا يرنا نزال على حساب الفغي نسيد ربي أكنا يوفق وين الدنيا والله ربنا يوفق والله ربي كيما كان كون ينقص الإجليز بامبورت وذنو بينارا بامبورت يقول حسب هذا مي زرب لي سي اون كونسيكونس تشورن الروح القدس ضغا سي اون كونسيكونس سي سيستيماتيك الولي نذير قديش الرسول شحال تيكال ينادوا لسيدي ربي ضغا فادينيا اين كاين الدران القضيه اين كاين الدران ديال قديش الرسول يناثي دوا لسيدي ربي سكيمي ننفي يويل جويل لو بروفيت جويل على حساب لي مسناون لان كرا رانتنا لك ذنفين الى ذي القرن وس 8 لان كرا قانون ذي القرن وس 5 بامبورت ذي القرن وس 8 ذي القرن وس 5 يلا نفيا كي فوق فلتوغالين فوق فلتسين يسوع المسيح يلا ذيك يوم القرن ذا مذ القرن وس 5 ما القرن وس 8 يفشرد ورقازاكي اين راد يلين ذقاس اسما رادي مقر سيدي ربي اكدو ذينس ستاويل نمسلك يتراجون وث اسرائيل ينك ثان ذا شراديلين ضغين تقديس بطرس لفان نروح على القديش الرسول اكت 2 16 21 ياوذد كانوا مسلاي فيذيك إلا وغضاس درند اتمسلاي سوتلاين ذي روح il priait en de nouvelles langues c'est vrai voilà le point يكون بعد هذا دايرت كفا كنيس أهدرن إن المذن سوتلايين يفهمن ويا ذا كان اوني داكور اليلويا غلوار ديو دونك زمرن ويدي تواضسن صروح القدس أهدرن سوتلايين أفهمن ويا نغ جامي تمسلايض تتمسلايض لانت سلاني الخبر الخير اي بي ضغلن كراكا دول سيدي ربي حسبنتن ذي سكرانن لان كرا حسبنتن ذي مهبال ضغا بطرس سزمرت نروح القدس يكرد يناسن يناسن يكدود ماشي تيبافي ماشي السكرانه خاطر يقلا تسان الصباح ونسكرانه لما نتزمرت نسيدي ربي على حساب نلواذ ننفي يويل ننفي ايدي مسلاين صغور سيدي ربي 8 5 القرون فوقفل ما ديلي وين كتولي ما السكين ذاين يدي سنكمال سيدي ربي ذي ميس يسوع المسيح ذي الواذن سيدي ربي يناياك قسان النيو إنك سيدي ربي يناسن يواثي إسرائيل السنين وسم خلف غرا كري معلمن ذو وكلان كري مسناون ذوي ذو السينارا
ويخدم راه مخلفه كيما كان الروح القدس يتشيلي غفيدي تيتنادين سولا وننسن تيترجون اما ثغريض راه ذا الحقيقه تنادي افال ديال الروح القدس يا ربي راك تدي فيك يوكني اكي نور يوكني غادي نور ثمسنينك يوكني غادي نور الفهمينك يوكني تصوت زمرت سيدي ربي يوليناك السنني ويسم خلف راه الا كنزار بلاش كدنو ولا غرس شغل كيم دونك مازال ندير زيك ديال هذا قديم سيدي ربي سرسو دهنانس افكرا نصنف قمذانا غادي يلي ذنبي غادي يلي ذا مقدم غادي يلي ذا قليد غادي يلي سي ان جوج ذي مخضا اين كني قلان زيك وذي لانا كي ذي مخضا يخدم سيدي ربي المزيه السان ذي يسوع المسيح يبغى سيدي ربي وكان دي فقض غاف تلسان اوكس الكمالينس كيما كان يوهيلي ناس اد يسواس عندها ماشي دي مخضا لا معنى غرقاز تمطوث مزي مقور اما ذي الاسكلافا ماذا نوم ليبر ما بامبورت اسونسيال ثمن يسوع المسيح ربي غادي يساكي ديما قال وكيغض الروح القدس يتاخر سي جيروزالم يفقد سقفا كان وكذا يزدا ولا ونقم ذانا عندها تفضل ربي ياك تفضل حج كماني تكشي ذي المقام تشمي ذي المقام نسيدي ربي يرنا تسيدت حوايج دار صح حسنين كرام مي فات خما كان ميز او بوان ابري لا بروشين فوا دافرا غاف لو باتيم دو فو خما سكا طارق الباتيم دو فو كيهدي ماشي كاين تقسي راه كان بيان نند باللي إن المذني مزورة ما تولي تسمع تسرفاتي سور كلي تستحيا دي فوا تلمون كغران تسوقا ضعمره يا ربي يحمل وذي غراني يحمل وذي نغرارا كيف هاك يسوع المسيح من فهمك من لا من فهمك من لا ونفهمك من لا هكا جوست دونك ادو غلا كان لا لوجيك دونك وكاذ فلان صروح القدوس اهدرن سوثلاين يفهمن وياه داكور ستعرف سمازيغ ميم ستمازيغ ديال الوقت نيا اسكو تزرى الانجليز هكا هاليلويا امين ربي في كاس زال بيو حلايا حمله ربي باسكو نتقدر تثلاين يعني يبغى ذي دير انت بون كي جالسنا تشود نياد لان وذي فهمن بيان من زراره 120 ني بون ادني خويا هضرنا لكم معليش اين كيف فهمنا الغاشيه مي فاكوني داويغ القديش الرسول اخفوس 10 اين كي نقدر بطرس اكت 10 44 48 اكت 10 44 48 انولين بلي بطرس يروح ريون ذا رومي تاع روما ماشي ذا فرانسيس ذا رومي يناك يمكنت في الشير بطرس ايماجينو فوالا ايماجينو بطرس اي هدر يناك مو قلت كان يناك يمكن اي هدر سيمسلايناكي الروح القدس يجار ديمانيس الروح القدس يرجث بطرس يرجرها بيان دونك يناك الروح القدس يصبد في اللسن سور tous ceux qui écoutaient la parole الروح القدس يرسد غاف رقاز غاف ثمطوث غاف كلين ذو معلم مزين مقور سي غروند فامي كورني سي تو لي اسكلافينوس يمدوكاليس الى وين نسن يمزي سكرا بويض يتحسسن سي بيان تو لي فيدال سيركونسي انو لي فيدال سيركونسي لي جويف وذاين خاطر داندوك بطرسناك وذاين اكس حسسني ديوسانوك بطرس وهمن امك الروح القدس يرسد ورا غافي ديلان فرا بكذوذ بيان جوسك لا نمسفهم ادنو على المو كونيكتيف كار لا بريديكاسيون سي ماشي دي بارش صالح انت سي بارش اي اوكذ كار اي اوكذ كار إنك ذغان سلانسن أهدرن سوثلايين أتعظيما سيدي ربي فاكون نسقسيها وذاينكيا أي سلن
فاهم دا تقارنوا كذاك نو جميرنا وزرار مي زرانيوث الحاجه باللي ثلاثني شواس هضرن ما كني ظل تروح صفاك خمن تمسلاي سقفاليث مي يوم بعد تمسلاي غادي ولا طريق اكني ما كنا روح القدس هذا ولا طريق السلا طريق اي هضر سيوث انتو ثلاث زريق تو ثلاث مي تفهم راه مي زرانيوث الحاجه خاطر كاينين غاي شاد ديجا ديال القديس الرسول خفوسين لا مراكي الزريق باللي سكرا بوينا راه توانس نروح القدس تافاتي داشو ثلاثين ذي الروح نفهمي سنت ذي اكت دوي مي وتنفهم انا وتنفهم انا ذي اكت ديس مي لك وكلك شك ادو غلا ما ذاك 19 وذاك فو ذاك بلا شك سوا سارتان بطرس بلوتو بولس اي هدر وكذ كرانين المذنت مدينة افسس يناك غضصن توالصن صروح القدس اديت كان لك اكت 19 إنك ما قلت كان إنك يهضرسن بولوس يغصيثن بعد يسرسي فاسنيس فلاسن الروح القدس يساد فلاسن ذغا أهدران سوثلاين ذي الروح فاكون تسقسيه اسكو بولوس اسكو تو سور بلي بولوس يفهم ذا شد قارن لو فاندي يفهم شد قارن سي لي بون نورمال ما يلا الحاجه يزيف كانت تفوت باللي تواغض صروح القدس تشوت لايهني فيا جوست كان ضغلقا مازال غادي ديال الروح يمين ويديك يقارن ونزميرا ان تواغض الروح القدس نبلا ميله يثباتيد امسلاي ذي ثلاثين ذي الروح حاجة تمزول حاجة تسنات وزمير غير الدينية غير تثبتان باللي ما إلا ثلاثين نيت شوا فهمت وتشوا فهمت أنا بو امبورت إوا كني غتصوت فوت نظن فاك شكا شيني انديفيدوالمون روح ليبيتر او كورنتيان روح تولد باللي لن تثلاثين إن هضر أتفهم وياه مي لن تثلاثين أنا هضر تفهمنا راه وياه مي فيغون ديني فهمت تفهمنا راه وكي ذي الإشارة نوغضاس نروح نسيدي ربي يقف كان الواس قيمين فياويل إنسن كمالا يسان ذي يسوع المسيح سي الجيل الجيل الماذا اسمها راديوال وبس ماشي وكنا نزوخ ماني وكنا نتوافق قسط الزمرت نسيدي ربي وكنا نشافى ذي الوقات وارن ادنا مسلا ونسجهيد الايمان لنا ذا نشتكي كيف سيدي ربي نخدم انساني باسمي ايلو يتوبرك اسمي يا مغلا هاي مقدم لحو غزر ثاني في الطفضي مفوس وغريب مرمي هاشم والبيخوس مرافيل ضيفين مرافيل That's it.